سلام سلام نا يوتيوب channel تخاطرتي كم يالكم سلام لكم سلامكم بزح ترفيللي لما عنتي بحدش فيديو نزل لكم مالتي يوتيوب حدش يسخنكم سبسكرايب شير لايك أبراتات عنيكم وخلي ما برتاحكم أي فلان ماتي كم خلينا براسكم هنا تصيريتهم كم خلي ونقدركم برتاحكم أي فلان مالتي لما عنتي بناي ممكن إشتي حسابات كم مزي بناي ممكن بناي نكستي مالتي كلنا أبو سوشيال ميديا فرد تخوينا لنا حبشة أجندة يسألنا أجندة خوينا من لو زنق اليومنا ميكي نزعل خمسة له كاميرا قرصو ودي أب مريت مسقالة أحمى أبو تاريخي هو يببيدو أو تسوى مالتي زعل عزيا عدلنا خوينا أيام ميكي رخي هو بفيديو قرصو أمتينا سوشيال ميديا دمو هزبي سوشيال ميديا زل دمو يحجز له مالتيو ميكي تزي قرص عنيرو بفيديو تزي متنيرونا سوشيال ميديا ميكي زعل عزيا انت أخذكوا ونيرا كويناتي حتو نحنا قلنا أبزو سوشيال ميديا بتلي أو كومنتي ناي ميكي نداتنا حق أيا أو جز أين ببلو حما الله تعالى منا من نبل ناي سبت أباي أين فولت أننا نحنا نعي حجي كم يقولكم نسخم تفلتني وشت أي سلزي زوال عزي أو وشت أي تفلتوا عنهم نسخله وشت أي تفلتوا منه تايدا أيو حدا فتقاري إزلنا فرادي مالتو نحنا كن على السوشيال ميديا خلنا فرد نخونا لنا مالتو مالت نزوال عن خلي نفرد لنا نميك خلي نفرد لنا بتلي نميكي بزح حساب قام زح ما أقدركم كتودوا وتحسبوا لكم مالتنا أنا يدقفوا أيكي جوزي طالعة نسدمه كم حفتو غيرو تخانا خين خان براينا وجزا من برا جزا متسوا مالتيو نسجن حياة سلز خونت من صراحة يوم توايسها كل خليني من تبيدي تقرص أني من تشرت جبرني يا تزلا ماتيو شرط زيجر ورا كم يجر تحجز الشيء فيديو تزي متدا خم يجر سوي أمنه كم يجروا حجزوا وايبل نسا خليني من تبيدي قرص كشرت جبرني يا تزلا قديت عايزي شرك جبرات خوينو سوق حجزات خوينو بيدمت يا قريصو شريك جبرا مالتي تحجز خوينا زوال عزيا سلازي مات جيجا اللو يولنا يكون كنزو زلخ ميكي جيجا ونالو إناتو ناتا خلي جيجا اللو وايو سلازي زي جا كسب دمو يلن يجا كيهلو يوم نحنا كنقرمو ميزلنا مر كن قصصهم سيبلنا نماتو أبز حلم زي كن فترت لنا مانم يكون مانم جيجا يولن أي بعلني بفصم تعمر مالتيو كل هنا هي حزنا دك سبات جيجا تتعلنا يو سلازي إحنا كاو جيجا كن الرمام كومزي كوري إلكا ممكاري زلومر بتلي يا قربات ركوب سوات حواتي نتعالى خلي ترموا لكم نميك خلي استجاجي نجر كومزي جوار كومزي من قد تخلي تايحي شركة ممكار تبقوا يوم مالتيو سلازي زال عزيم مسترحة يوم يتوايسا زنتو كوم خليني من فيديو أو تخاشر تجبر الليت ولا لا كوم خلينا يوشت ناي جزاديو ولا زي تجور وديم ولا نعمكي وقعي واديو يهتزارب زلا مالتيو جيجا نجر تزي تجبر ميكي حد نجر أي جبراني مالتيو جيجا نجر قديتها غير الله زي جاكسو دمو يلن سلازي نحنا فرد نخون بتلي السوشيال ميديا تتقمتي كم زرعنا مساعتهم كم زلنا كم زي كويو آفنا ذهبنا نزارم مالتيو ومجمرة أنك كم ميك خيركم حجوزوا نسخرهم كله إذا ولا عزيا أدلني خوينا يا زخمي رازي أرخيباتا مالتيو مريمن أدلني خوينا أرخيباتا زخمي رازي هزو خلي تحجز عزلو سلا بعدلا سلا ميك زرا خبايو زا كاميرا زي تقريصا مريم ما تخدينا لا رجيت الله كم غلي تقولين الله ندي أبعد بجرة تتنبر دسي ولنا أنا ندي كم زي نشي إذا حمامة موسيقى يسمع أنا خلي ولا سوشيال ميديا خلي بزح زي تصحف زبات حميمة يانا شو نبي ما جلس زي توصلوا نحكمنا زي توصلوا حكمنا زي كبر لا بزح نجر يزرب ولا ما تجو سلزي حق يو
مات وحكمنا كبر اللالو كأما جرت كبر اللالو ماتيو جن أنا عد لنا أي زبل من تايبولني زاول عزيا ولا هتسان ولا حزا أم من قد ودي أرخيوات ولا عمالتيو أريم تيوان جزو نبيت سوديو نمرين منوريا جزء اليوم تيوا مسايت نبر بدينا قرص شركة جورلهم تاوم مسايت نبر يا تقدم يقولون يلو أم تيوا زي كاميرا أوريج إنه حرس شرط جبر كاسة ما من أبي عدل زلوا وصب يزرخوا مالتي نحنا كن بقي كان نقدر نرد اللهم مالتينا كم زجرنا نحنا فردتين نخون أفتن السودر جاز اللو نسخاتكم كم أجركم ناقوريجكم زور أصاب كنده يزوكون يا كنده بقى كنده عين سور كنده يزسانه مدك السانه زبلع السانه سبالو مالتيو سلازي حنت نقر زين قبر نحنا بأفطر حسكي انتها قبرنا نسسكوا بتكبر قوريط أمتوا بتكبر قوريط أمتوا أنا شوشال ميديا حجزوا ويلو هزب دمو يحجز له كم هزب متن شلكات جزئوا خدام تغير له مجمرة زنورتن حجز زنورتن سماين مدرني ماتشم سلازين نحنا فررتين اخوان تاو دمو تعرف حزنا بزح من قربن إن نزارب أتهم أو شيء أو فيديو أو يوتيوب أتهم تتريت عبيت أجاينا حواتي معري إحنا فردتين نخون بوسن خمس زي كورا خمس جيروا واه أبريكم ما نسخة بديكم ما كو إني ناتي زربا سخلي حاجة الكون خل سخلي حاجة الكون خل أبريكم ما سلازي قدتاي فيديو دمو قدتاي شرط زيكر كفيديو نو حرس حجي يوتيوب شرط زيكرنا له يحسبلنا له قوم خلي سوشيال ميديا كله فيديو شرط زيكر كلام انا اي حسبل كان فيديو نو حسو يوتيوب يحسبلك فيسبوك يحسبلك قوم خلي اي عبيل كان سوشيال ميديا خام مالتي سلازي زالا زي مقطع حبت خوينا ابزل على درجه تحت خوينا سبك حجزات خوينو كاميرا هتقرص قدتاي نورماليزي نسان من تايجي كاميرا زوت أخونا من تأييكم زيجر سوشيال ميديا زوت أخويلاندا تناسي حزن لا قد تأيي كسوق حجزات خوينو سلك جزءلات خوينو كيدان كجزءلات خوينو زخونا نجر مقلب كون كجزءلات خوينو كاميرا نقرصت من حوا من سميكي شركة كبرتلا حاجة تجبر الله مارتنا نحنا دمو قرون بزحن تزاربتي أين خونا حواتي معاري فردتي أين خون انت خوينا كام آتم أنكاراتت خوينا نستطقمهم زينا سوشيال ميديا شرط تجورنا يب تحجزوا تحابيو قمنا جري يزور كبير سخيل أنا مارتيو سلازي أنا ميكي جيجا اللو يولينا يكون كنت زلوا جيجا كله خلي زوال عزي ناس خلي جيجا اللو أيو ناس خلي جيجا اللو سلازي أو كلها تميتي جيجا نمت هذا أحد ميكي فررت جيركم مجمرها ميكي زياري هاوكا عدمي هاوكا بزحن قربن تزارينا له سلازي حي دمو تملسنا نولع لنا عنده تاكم زي يسكي تنطنقق يا زبلانه سلازي حواتي معري مقرامي صبو امبر نحد سب كندهلو يبلنا الناس وحن بخلكو زود احواتنا لو اريزم صومنا نساتم نكم حنجز دمو نزوال عزي تدقفنا يي امبر توديقنا ايكونين سلازي كلهم